اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله. السلام عليكم أخواتي، أهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم جبت لكم حلوى بزاف لذيذة واقتصادية برطل تاع اللوز، تقدري تقومي عرس بلا مبالغة. رايحة تكتشفي معايا في هذا الفيديو إن شاء الله اللي صح اقتصادية وبنينة، ونقدر نقول مخالفة على الحلويات اللي نعرفوهم. تابعوا معايا مباشرة الطريقة والمقادير. جبت لكم المقادير بالميزان وبالعبر كما عودتكم. لهذا الكيفية نحتاجوا la pâte à filo، جبت انا paquet وهي نستحقو كثر. عندي 10 بياض البيض، طبعا تقدري تقسمي للنص الا كنتي ما تحتاجيش كمية كبيرة بزاف، ديري غير لوليداتك تقدري تقسمي للنص. 10 بياض البيض نحطوا لهم la vanille وقرصه ملح وكاس تاع سكر عادي ممسوح، نطلع به بياض البيض، يعني 200 غرام سكر عادي بالميزان 200 غرام. من جهة أخرى نجيبوا النواشف. هنا نعتذر من أخواتي بزاف بزاف، نسيت ما عبرتش اللوز. هنا اللوز بالميزان نعطيه لكم معليش، 400 غرام لوز بالقشور مرحي رقيق مع كاس ونص سكر ناعم، بالميزان 200 غرام سكر ناعم. نضيفوا لهم 2 ملاعق كبار فرينة، 50 غرام بالميزان، 50 غرام فرينة، ونخلطهم مع بعض. نخلط النواشف بهذه الطريقة مع بعض. نجيبوا الخليط الأول ونضيف له الخليط الثاني بهذا الشكل، وهبط له هذاك البياض تاع البيض، لازم يهبط. دخلته مليح مليح بالملعقة هكذا حتى هبط هذاك بياض البيض، ولا عندي خليط متجانس. عندي 2 ورقات تاع la pâte à filo حطيتهم فوق بعضهم ناشفين، وجبت سمن ذايب ودهنت. زدت 2 ورقات ناشفين فوق بعضهم بهذا الشكل ودهنت حتى نكمل 8 ورقات، يعني ندهن بين كل 2 ورقات بالسمن ذايب، لازم السمن باش تجي بنينه. عندي قطاعه تاع رقم 80، قطعت كل la pâte à filo اللي خدمتها، ودهنت التبيسيات تاع الجزيريات بالسمن ودخلتهم في التبيسيات هكذا بهذا الشكل. كما راكي تشوفي الطبقة الفوقانيه ما دهنتهاش. جبت الخليط تاعي اللي كنت وجدته، درته في كيس حلواني وعمرت التبيسيات بهذا الشكل. دخلتهم الفرن، درجة الحرارة تاع الفرن 170 درجة حتى حماروا. كي خرجتهم سخونين لازم نبيكيهم هنا بالموس في الوسط. هنا قريب نسيت، بصح استدركت الوضع، استدركت الموقف، وجبت سكين وبيكيت في الوسط كيما راهي تبان في الصورة. لازم نبيكي في الوسط باش يدخل العسل، العسل بدون إضافات، عسل تاع نونوخس هكذا، ملعقة في كل حبة، ملعقة كبيرة تاع عسل في كل حبة. القاطو الحلوة تاعي سخونة والعسل بارد. نتمنى إن شاء الله تكون الرسالة وصلت. زينا الحلوى كل واحد وكيفاش يحب يزينها. كاين اللي يحبها بال pistache هكذا، وكاين اللي يحبها ب les effilées d'amandes و les cerises، ودهنتهم من الفوق بال nappage باش يوليو يبرقوا لي. شوفوا كيفاش مورقين ومقرمشين وبزاف بنان بدون مبالغه. هنا ذقت حبه معاكم، بزاف بنان روعه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تحطوا لايك ومتابعة، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.